هننخله لحد ما الدقيق بتاعنا، لحد ما الرز بتاعنا كله بقى يتحول لدقيق ناعم كده. خلاص كده الدقيق الرز بتاعنا جاهز بالشكل ده. هناخد بقى الدقيق بتاعنا وننزل بيه في بولة واسعة علشان نبدأ نعجن الكفتة بتاعتنا فيه، يعني حاجة نقدر نعجن فيها. هنروح بقى للخطوات اللي بعدها. معايا هنا حزمة من كل نوع خضار كده، بقدونس وكزبرة وشبت. هناخد بس الورق بتاعه وهنشيل السيقان اللي بتبقى فوق بالشكل ده.